يتألمون والابتسامة ما تخطيش وجوههم. أنا خاوتي هما حياتي. هذه قمة العطاء. نحب نعرف حقوقي، ما نحبش اللي يحقرني. أنا متعجب يعني إذا شفتوا حالات مماثلة كما هذه قولوا لي عليها. والله غير الحمد لله، أنا ما نكذبش عليك والله، كون كيلة تتباع غير بعتها وداويت. نقعد وحدي، نمشي وحدي، نحس روحي باللي غريب على المجتمع، نحس روحي مانيش انسان. احيانا يشوفوك اللي انت موهبة ولكن ينتقموا منك باش يقتلوك الموهبة. نعم، ما زلت بدون زواج للطفله المراة لان زوجتها ما تقبلنيش، اكثر 20 من 20 خطبت. ربي يعطاه ماشي العبد، كي يتالم يضرني، كي ما يتالمش ما ننضغش. ما كانش وصف، قمة التضحية. قصيرة علاه تقراي، لكن تنمر، لا ابالي. عنده كل هذا الامراض ومع ذلك لا زال يبحث متلهف للنجاح، مازال حب ينجح. انه من الالم يولد الامل ان شاء الله.